هادشي اللي كنشوفو قدامنا ماشي مقالب، هادي فوبيا المرتفعات. هاد الاشخاص كيخافوا يتواجدوا في اي مكان عالي. هذا ما قادرش يوقف على رجليه. شوف هذا مسكين غادي يزحف كاع. غير زيد زيد، قربتي قربتي. مخدم الاجنحة باش ما يطيحش. هذا لاصق مع البوطون. هذا جار المدام كاع لصق مع الحيط لصق. اخواني اخواتي، كما كتلاحظوا هاد الفوبيا كتعرضك للسخريه من طرف الاصدقاء ديالك. كتعرف شي صديق ديالك او اي شخص عنده فوبيا قول لنا في التعليقات، وما تحشمش لا كانت عندك حتى انت. ولا عجبك الفيديو ما تنساش تشارك في القناة.